أهلا بكم أصدقائي متابعين قناتي ومتابعين مسلسل مدينة البعيدة. انقلابات ومواسم طبعا وخيانة وجاءت واقتراب واهتمام من عليا وجيهان، أمور أسرار تنكشف. طبعا انهيار مصيري للشخصيات يتغير بشكل لم يكن في الحسبان. يلا بينا أحداث مشوقة جدا لمسلسل مدينة البعيدة. مش تنسوا دعموني بلايك على الفيديو ده وتشتركوا معايا بالقناة. أول مشهد قاية بنزل زاري من العربية السيارة، وقدر تقريبا عارف بيفتح لهم الباب، وهو زارين بتقول لقاية اتركني اتركني دعني ساعدوني، وبتضربه وهو عمال يقول لها زارين لماذا تضربيني. وطبعا قدير بيقول اهلا وسهلا بزوجة اخي وطبعا دي كانت بتقول له اي زوجة اخي ما لازم تهزأ به انت بتهزر. وطبعا بتعصب وهو بيضحك قاية عليها. وبعد كده اجى مشهد اخر، ليه الى متى تعتقد انك تستطيع ابقائي هنا؟ يعني هي بتقول له لمتى يعني يا قايم فاكر انت هتسيبني هنا؟ قال لها حتى نتزوج يا زارين. الواد راجل واثق من نفسه متهور. بعد كده مشهد بعد كده بيجي جيهان بيقول هل تعرف اين هو؟ وفي الوقت لا اعرف يا جيهان. طبعا قدير بينظر له بيهزله بوشه كده. الواضح جدا خطير الوضع، يعني خطير جدا في، يعني جيهان بيقول الوضع خطير جدا في الخارج، إياك أن تخرجي من هنا يا عالية. طبعا عمال بيدي تعليمات لعالية، وعالية بتبص له كده بتقول له أنت أيضا اعتني بنفسك. يا عيني على الاهتمام، هو خايف عليها بيقولها مش تطلعي، وهي بتقول له خايفة عليه بتقول له اهتم انت بنفسك. وبعد كده صديقات طبعا عمالة تنظر لشيء أو شافت المشهد. وبعد كده عالية بتقول لنارا أو نارين بتقول لا يوجد حقا حب سعيد في عائلتكم. وبعد كده نارين ساكتة. وبعد كده أنت تعرف جيدا ما سيحدث إذا تم خلع فستان الزفاف هذا. في الوقت ده طبعا هي نورا طبعا زرين بتقوله هل تعتقد انهم سيسمحون لك بالعيش؟ هل تعتقد انهم سيسمحون لك بالعيش يا قاية؟ طبعا هو بيوصلها مبتسم وهي خايفة عليه وتبكي. بينما يعشقون بعضهم، طبعا بتقول بينما يعشقون بعضهم لبعض لهذه الدرجة انت لا يمكنك ان تفرقهم. هي بتقول لي طبعا عالية اللي بتقول لي جيهان بتقول هما بيحبوا بعض كده مش هتقدر تفرقهم. وبعد كده بيجي مشهد يعني تاني، عالية هذا الأرض بعيدة عن كل البعد عن رومانسيتك. يعني بص الأرض دي مش فيها الرومانسية اللي انت بتقولي عليها ولا الحاجة اللي انت بتقولي عليها. هناك قوانين وعادات صعبة اللي الواحد يتخطاها. المهم عالية كانت مصرة اللي هي تنزل الشغل، وهي نازلة فلقيت هجوم كبير جدا على قصر بور. وفي الوقت ده دخلت في وسط الناس وكانت طبعا هيحصل لها شيء. وفي الوقت ده طلعت بسرعة جيهان اجا جري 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 وابتعدوا ابتعدوا. وفي الوقت ده بيقولهم ابتعدوا، وفي الوقت ده جيهان بيجري خلفها بأسرع ما يمكن ويحاول ينقذها من الهجوم اللي حدث على عائلة بور. الأحداث قوية جدا جدا، عجبني الإعلان وأكتر حاجة تدهور قاية تماما، والقبلة اللي أعطاها لزارين في النص. في الأحداث طبعا بيقول إسلام اللي خايف على زوجته وجري عشان يسحبها وخايف عليها إن يحدث لها شيء. بس اكتر كلمة ركزتي معايا في الاعلان لا يمكنك فصلهم عندما يكونوا في حالة حب كبير. يعني عالية بتقول لجيهان وبتحذر، فهو بيقول لها بصوا ارضنا دي او عندنا هنا مفيش الكلام ده، الحب ده عندكم هناك في لندن، هنا مفيش حب ومفيش الكلام ده تماما. وهو بيحاول يفهمها، ولكن عالية بتكون في حالة تامة مختلفة تماما غير اللي هو بيقوله. أحداث قوية وممتعة. الإعلان نزل والصراعات مستمرة. الحلقة اللي جاية هيكون صراعات أكتر وأكتر. خلي بالكوا الأحداث هتكون قوية بين عالية وبين عائلة بور. الخوف بقى اللي هم يحاولوا يعملوا حاجة في عالية، هتكون دي طبعا المشكلة الكبيرة. بس حبيت موقف جيهان اللي هو مش قدر يستحمل وجري بأسرع ما يمكن عشان ينقذ حبيبته ومسك ايدها ومشي في وسط الناس. انا متأكدة ان صديقات ممكن يحصل لها حاجة وتنفجر من اللي هتشوفه. شاركوني برأيكم في التعليقات.
مش تنسوا تدعموني بلايك على الفيديو ده وتشتركوا معايا بالقناة، واستنوني في فيديو جديد أخبار جديدة لمسلسلنا المدينة البعيدة.